السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا أما بعد، مرحبا بكم مرة أخرى في قناة لسان العرب. كيف حالكم يا أيها الأصدقاء؟ أرجو أنكم بالخير والعافية بفضل الله تعالى وكرمه. أريد أن أذكر لكم قصة عربية وجيزة، وهي قصة ولد الشرير. فهيا نبدأ. يحكى أن رجلا كان يسكن في قرية صغيرة جميلة، وله ابن شرير، أنه لا يسمع كلمة واحدة من أبيه، ولا يصلي الصلوات الخمس، بل يسمع الأغاني كل وقت، ويجول مع الأشرار، فهو يضيع أوقاته الثمينة على هذا السبيل. فلذا أبوه كان محزونا ومكؤوبا ومضطربا عن مستقبل ابنه، فتفكر وتدبر وبحث في هذا الأمر، ولكن لم يجد طريقة مفيدة. ثم بعد يوم خيل إليه فجأة أن يستعين بأي عالم من العلماء، لأنهم ماهرون في هذا الفن كما أنتم تعلمون. فذهب إلى عالم جيد في قريته وقص عليه قصة ابنه. بعد سماع تلك القصة قال العالم: لا تحزن ولا تفكر، بل اذهب إلى البيت وقل لابنك أن يأتيني غدا. ففعل الرجل كما أمر. فبعد ذلك اليوم أتى الولد إلى العالم ودخل غرفته بدون السلام، فقال العالم بهدوء وسكينة وتمانية: يا بني، ليست هذه الطريقة طريقة صحيحة، وليست هذه طريقة النبي صلى الله عليه وسلم. فاخرج من الغرفة أولا وادخل مرة أخرى بالسلام. ففعل كذلك، ثم أمره العالم بالجلوس، فجلس على الكرسي أي أمام العالم. فسأل العالم: كيف حالك يا بني؟ فأجاب الولد: الحمد لله أنا بخير. ثم قال العالم: يا حبيبي، سمعت عنك كيت وكيت. وبعد ذلك قدم إليه المواعظ الحسنة، وفي الأخير قال له: أقدم إليك فرصة ذهبية لحصول الجائزة. فسأل الولد: وما هي الجائزة؟ وكيف أحصل هذه الجائزة؟ فأجاب العالم: أن تصلي الصلوات الخمسة مواظبة إلى 40 يوما، وبها تقدم إليك 100 ربية لكل يوم بعد تكميل 40 يوما. فرضي الولد على هذه المعاهدة، فجعل الولد يصلي الصلوات الخمسة كل يوم. ففرح الرجل كثيرا على تبديل ابنه هذا، وهو ظن أنه صار صالحا. ولكن لما تم ميعاده المحدد، فجاء الولد إلى العالم وقال: يا سيدي، أعطيني الأجرة أو الجائزة التي أردت تقديمها بعد تكميل 40 يوما. فأكملت 40 يوما وصليت فيها الصلوات الخمس مواظبة، فالآن يجب عليك أن تقدم إلي الجائزة المقررة. فأجاب العالم: يا بني، إن الصلاة فريضة على كل مسلم ومسلمة، وإن لم يصلي أحد فيعاقب الله على ذنبه هذا ويعذبه عذابا أليما، ومن صلى فاز، وأنت من الفائزين لأنك صليت الصلوات الخمس وأكملت 40 يوما، فيأجرك الله تعالى لهذا العمل. أنا إنسان وأنا مخلوق من المخلوقات، كيف يمكنني أن أأجرك لأداء الصلاة؟ لا يستطيع أحد أن يقدم الأجرة إلى أحد لأداء الصلاة، بل يأجر الله تعالى فقط لهذا العمل العظيم. فيا بني، أنت من الفائزين، لا تسأل عن الجائزة. بعد سماع هذا القول قد غضب الولد غضبانا شديدا، وقال: إني كنت ظننت أنك لا تعطيني الربية أو الجائزة، فلذا صليت الصلوات الخمس كل يوم بدون الوضوء. لما سمع العالم هذا القول تحير ودهش وتلا هذه الآية: ختم الله على قلوبهم وغشي عليه وأغمي عليه. فكانت هذه القصة قصة مضحكة. فيا أيها الإخوان، ألقى بكم قريبا بالقصة الأخرى قريبا إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله.